كلكم يا الله ثلاثة. يستر عمرك، بيض الحين وجهك، قاعدين صح نطبخ صوتك. صالح طبخه كذا. يا سلام. يقول ما انصحك فيني، انا جدا غريب ومريب، وقصايدي قبل تعصر خافقك خلها. عندك مشاكل وانا اكثر، لمها يا الحبيب، عارف مشاكلك والله ماني بحلها. الله. ماني بشر يخطي بحاجة ويرجع يصيب، انا اخطي الين الاسفه من لها، الدغ من الجحر 10 وما تعلم وغيب، وارجع واقول القلوب الجافيه من لها، وماكني بعد ما كانت امان الغريب صارت تدل السكوت ولا حد يدلها، والشجرة اللي زرعت بصبحي المستريب سولف بها الليل حتى ضيعت ظلها، وغصونها يابسة ما عاد فيها الرطيب، نشفت من الحزن ماني قادرة ابلها، تخيل ان كل دمعه في مفارق حبيب اهلها بالشعر بالعين ما اهلها، وقصائدي مثل شاعرها قليلة نصيب، افرح بها ساعة وبالاخرة من لها. لذلك ان كان لي خاطر وعقلك لبيب انصحك من قلب والله خلني وخلها. خلها. يا سلام يا سلام. لا والله انصفت في ذي. كملوا الدورة نفسها. اسلم انت، بعدين اسلم انت. عند ابو عياش يا سلام. يا سلام. بس والله يا اخي والله ممتع ما شاء الله جدا. والله ممتع. والله ما يا ليت تقفل.